السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم حبايبي. النهاردة باذن الله جايبه لكم حاجة جميلة جدا جدا لنزلات البرد، بمناسبة طبعا البرد الشديد اللي احنا فيه. اغلب البيوت فيها لازم يكون فيها حد عنده نزلة برد، اذا كان صغير او اطفال. النهارده ان شاء الله جايبه لكم حبايه جميله قوي قوي، واللي مميز فيها ان الاطفال ياخدوها امنه جدا للاطفال، وفي نفس الوقت كمان بتديهم طاقه وفوائد كتيره قوي. طبعا هنقولها واحنا بنحضر مكونات الوصفه. حبايه جميله جدا، وكمان لو الاطفال بتذاكر دلوقتي او في امتحانات هتفيدهم جدا جدا في التركيز. برضو مهمه العناصر اللي احنا هنستخدمها في الوصفه، وبتفيد جدا في موضوع التركيز، وكمان بتديهم طاقه حلوه قوي. حابه اقول لك طبعا نورتيني في القناه. لو اول مره تزوري قناتي ما تنسيش طبعا تنزلي تحت، بقول لك نورتيني، انزلي تحت دلوقتي واضغطي اشتراك للقناه، وكمان دوسي على الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات اول ما تنزل باذن الله. ولو سمحتي ما تنسيش طبعا تدعميني باللايك والشير للفيديو، وكمان شيري الفيديو عشان غيرك يشوف الفيديو ويستفاد منه. الناس اللي بتسألني دايما في كومنتات ازاي نشير الفيديو، يا جماعة في سهم تحت الفيديو اضغطي عليه، طبعا تقدري تشيريها في في اي مكان، يعني اللي هو الواتساب او جوجل او اي حاجه، او كمان الماسنجر، براحتك خالص. انتي دوسي على السهم واختاري انتي هتشيري ازاي، عشان بس في ناس كتبت لي كده في الفيديو اللي فات، فحبيت ان انا اقول لكم يعني على السريع. يلا بينا على مكونات الوصفه. اول مكون معايا وهو السمسم. طبعا معروف في كل الدول حبايبي، برا مصر اكيد ليه اسامي تاني، طبعا نعرف بعض في كومنتات. احنا عندنا السمسم. انا هبقى محتاجة السمسم، طبعا بتجيبيه انتي في البيت وتغسليه كويس جدا. انا بغسله على فكرة وبصفيه كذا مرة، وبعد كده بفرشه على اي ورقة علشان يرجع ينشف تاني معايا. مهمة قوي ان انتي تغسلي السمسم على فكرة، لانه بيبقى فيه تراب جامد جدا وطين، فمهم قوي ان احنا نغسله. طيب السمسم طبعا غني جدا بالكالسيوم يا جماعة للاطفال، مهم قوي قوي، يعني كاد يكون هو مساوي للحليب او اللبن، وكمان مضادات الاكسدة فيه كبيرة جدا، بتمد الجسم بالطاقة. طبعا بيحتوي على عناصر غذائية مفيدة جدا بتمد جسم الأطفال وجسمنا بالسعرات الحرارية، وغني جدا بالبروتينات والدهون الغير مشبعة. يعني بصراحة السمسم مهم قوي قوي في الوصفة دي، وحلوة قوي، هيفيدكم ان شاء الله. وهنبقى محتاجين كمان زيت الحبة السوداء او حبة البركة زي ما بنقول عليه. ممكن نستخدم لو عندك حبة البركة نفسها ممكن تستخدميها. انا هستخدم ديت عشان ولادي ما بيحبوش حبة البركة نفسها، فهستخدم ديت. ممكن تطحنيها مع السمسم فما تبانش. جربي دي او جربي دي. اول حاجة هعملها ايه، هاخد السمسم ده في المطحنة بتاعتي وهطحنه كويس جدا. عايزاه يبقى مطحون معايا حوالي نص كوباية من السمسم. هطحنه وهرجع لكم. زي ما انتوا شايفين معايا انا طحنته اهو، بقى زي المعجون. لو ممكن تطحنيه اكتر براحتك، بس لازم نطحنه علشان احنا هنعمل الوصفة دي زي حبوب كده او كبسولات. طيب هعمل ايه دلوقتي، هاخد معلقة صغيرة من زيت الحبة السوداء او حبة البركة.
انتي لو عندك حبة البركة صحيحة كده زي السمسم، خدي معلقة كبيرة واطحنيها مع السمسم عشان اولادك ما ياخدوش بالهم لو هما مش بيحبوها. اطحنيها كويس، ممكن تطحنيها قبل السمسم كمان عشان طبعا بتبقى خشنة شوية عن السمسم. هناخد معلقة كده وما نكترش عن معلقة، علشان يعني حاجة بسيطة كده علشان ما يمررش، والاطفال تقدر تاخد الحبة بسهولة من غير طبعا ما يتضايقوا منها. ماشي. هاخد ايه كمان؟ هاخد معلقة كبيرة من العسل النحل الطبيعي، وممكن نزود يعني على حسب ما يتعجن معانا، ونزود طبعا براحتنا لان العسل طبعا مفيد جدا جدا. هناخد ايه كمان؟ هاخد معلقة من عصير الليمون الفريش، يعني نص ليمونة من بتاعت طبعا مصر. بره مصر لا، النص ليمونة كبيرة قوي عندهم ما شاء الله. يعني بنبدأ بقى ان احنا نعجن المكونات دي كويس، بتاخد معاكي شوية وقت بس طبعا بتتعجن معاكي اهو. انتي ممكن تحتاجي ان انتي تضيفي نص معلقة من العسل تاني، هقولك برضو هوريكي طبعا شكلها وسمكتها المفروض تبقى عاملة ازاي عشان تتشكل معاكي بسهولة. طيب هي كده اتعجنت معايا، بصوا بقت عاملة زي قبل ما نطحن او نعمل الطحينة زي كده بالظبط. بتاخدي طبعا مقدار مثلا قطعة صغيرة زي دي اهو، وتبلي ايديكي مية زي ما انتوا شايفين معايا كده علشان ما تلزقش. وممكن كمان ترشي ايديكي بشوية نشا او مية. انا مسحة ايديا بمية كده علشان ما تلزقش معايا اهو. بتعمليها كده مدورة او على شكل كورة زي ما تحبي اهي زي ما انتوا شايفين. وبتبدأي ان انت تحطيها طبعا في طبق عشان تنشف، لان هندخلها التلاجة شوية. هتعملي كل كمية المعجون اللي احنا عملناه او الخلطة، يعني الاقراص ديت جميلة جدا يا جماعة، حلوة قوي قوي. ان شاء الله تجربوها بجد، بتجيب نتائج حلوة قوي. وكمان زي ما قلت طبعا هي مغذية قوي للاطفال. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي انا خلصت الكمية معايا. الكمية دي بتقدري طبعا تحفظيها في التلاجة عادي مفيش مشكلة. الكمية دي ممكن تكفيكي او تكفي اسرتك يعني ليومين او 3. بتاخديها ازاي؟ بتاخديها الصبح اول ما تصحي مرة اهي دي شكلها، حبيت اوريها لكم. طبعا بتاخديها مرة واحدة الصبح، ممكن تاخدي قرص او 2 يعني مفيش كمية. زي ما قلت لكم المكونات كلها مفيدة عادي يعني. تدي للطفل 1 أو 2 برضو مفيدة قوي بإذن الله. تجربوها ان شاء الله هتفيدكم جدا، بقوي جهاز المناعة وبتفيد الجسم بفوائد كتيرة قوي، وكمان لنزلات البرد حلوة قوي. يا رب يكون الوصفة النهاردة سهلة عليكم وجربوها. وطبعا ما تنسوش تقولوا لي رأيكم في الكومنتات، اكيد كلكم انزلوا تحت واكتبوا لي رأيكم في الوصفة، وكمان اي طلبات يا حبايبي. وما تنسونيش في اللايك والشير، واشوفكم على خير في فيديوهات جاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.